ها امانتك واجدة خويا، هاي 600 تاع ال transport تاعك. هي هيا الله يعاونك. صحيت خويا، ربي يحفظك. الجلالي. واه. اخويا والله لا زعقه وزعقه من الكبار هادي، هم خليني تما الدجاج هامل، ها الوسخ داير حاله لداخل، ها ولا غبتي الايامات، ها الدود راه لداخل، انا على الشيطان ولدي. بصح نقول لك حاجة، راني فرحان راني فرحان راني فرحان، مانيش قاد كاع نعبر على الفرحة تاعي. نورت السجنه، الدجاج فرحوا، الحمار فرح، الكلاب فرحوا، كاع الناس فرحت. شنو نقول لك يا جلالي، ما تفكرنيش، جبت لك جا رسول الله ما تفكرنيش. غلطه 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 وغلطه كبيرة درتها صاحبي، غلطه كبيرة. ناس بكري شا قال لك؟ قال لك اصلك اصلك. انا ندور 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 نغدا نلبس costume ماشي قدي. ها شوف الحمد لله راني هنا، شوف غير السجنه والهنا ولا المدينة وسابرينا يا جلالي. ها شو باغي دير؟ نقول لك حاجة، ملي طلع داك الرهج تاع عده كلشي خلط له والديه. يا عرفتها، هو انا ما عرفتهاش. ناس بكري شا قال لك؟ قال لك هرب من الديب طاح في غارة. انا خايف من بواك، هاد كلمة لي في عده جا لحقني تما وقعد كيما رقد بوزلوف ياه، وحصل راسك الديك تاع العرب يا وكشفها ديرها لي، ها جابني معاها صاحبي. ها بويا خي بويا خي بويا خي. بصح الحمد لله الجلالي يساتني ولادها كان غادي يضيعوا في ديك المدينة. ها راني جيت والبنات كل وحده قعدت بلاصتها، وداك عدارها ولا البلاصة ولا الطابله، هذيك هي بلاصته. بلاصته غير القرناع والشوفلار والخرشف وكاع غير تعدل الغبينه. ايوا واش ندير، هذه هي هذه هي. قال لك هضر على السبع يهدف. بنعوده بنعوده راه جاي، وانا هاد الجرة كاع ما نحملهاش انايا. بنعوده بنعوده قصير هذا، طويل شوية، بالك هذا كاش client هذا. عمي بودو. ها ولدي، ها ولدي، شوف ولدي، الا جاي تحوس على الدجاج اللي ما عندناش، غدوه انا جايبين voyage ان شاء الله ويولي ولدي غدوه. ماكش عاقل عليا يا ودي، راني نقول وين راني شايفه وين راني شايفه وين راني شايفه، يا ربي يا ربي فكرني يا بودو تفكر. قول لي يا ولدي بان نسقسيك، ما كنتش مع عده في السيلونه؟ لا انا هو joueur رونالدو. رونالدو ولد الحاج عكرمي؟ لا انا اللي ما درتش فيه الثقة، اللي ضربوك 5 بولو ولعبوا لك بكريك. وراني نقول وين راني شايفه وجاي حتى لعندي هنايا، هادي اللي نحوس عليها يا صاحبي، هادي نحوس عليها. ها ماكش راك تحوس؟ راو ما ادراك، راو قال لي غادي تلعب في l'équipe nationale وانت جيبنا la coupe du monde، ما يجيب لا سليماني لا محرز لا والو، وانا وحدي في l'attaque. انت وحدك؟ تعرف برشا؟ الريال تعرفهم؟ ما نعرفهم، شايفهم. ها شايفهم. اما انا برشا والريال الشعر يطلق عليا انا. عليك انت؟ واه انا غير من حشيت زيدان ودبلاد وكاع عارف، سنيت معاهم ما كانش عندي ستيلو غير بصمت. ياك اسمح لي يا ولدي، اسمح لي يا ولدي، وها انا ما درتش فيك الثقة. وها ولدي على بالك الانسان بعض الاحيان يغلط، وانا غلط، بصح دوك غادي ندير في ولدي الثقة. ما درتش فيه الثقة دبر راسك. لا ندير فيك الثقة، ما عندك كرعيك راه معوجين، الا كنسقدهم لك باش تقدر تلعب هذه ديال الرياض تلعب نيشان، غادي ندير لك الفلاقه. مليحة الفلاقه؟ مليحة. غادي نشوفوا الفلاقه مليحة. مليحة ودي مليحة، تعرف غادي تولي تضربها تدخل كاع. والله هكا كده يولوا. حاز على الفلاقه. هاي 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 اللي من فضلك. بودو بودو بودو. ها روح روح. اخر مزيان. اهلا الناس ربح، والله اذا راك منور والتبسيمه وراك ناشط، يا درا affaire تاع دراهم ولا وقاطو معاك. عمي زاهي، انا اليوم راني زاهي، انا رايح مع عمي جلول للمدينة نخطبو مسعوده بنت بوضو. ما راكش مليح، لويزا بكرت الصباح وجابت بوضو وراهم في السجنه. هذه مليحة، ينقصوا علينا طريق، نروحوا direct للسجنه نخطبوها من تما ومنها نروحوا للمدينة، نعيش تما الى الابد، وكاش ما تخصك راني هنا. انت ما راكش مليح، روح نفهمك يا ولدي روح. السي بوضو كان في المدينة وبغى يدير les affaires ودخل في ديك الحية تاع l'import export وجابها expulsé، معناها رجعوه لل village، راه في ال village. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ وكيما تقول المقولة، الرجوع للاصل فضيلة. صافي ما كاش مسعوده. ما كان لا مسعوده لا والو. عمي زايد دوكا قلت لي فضيلة، شكون هذه؟ يا ربح هذه مقولة كيما نقولوا هنا، الرجوع للاصل فضيلة، معناها الانسان كي يولي للاصل تاعه راه عنده افضل. فهمتك عمي زاهي، اما انا نروح ندي فضيلة وخلاص. الا عطاوك فضيلة قول لهم يعطوك ثاني الرجوع. هاو طماع، هاو كيما المعلم تاعك، الا تدي تحطمه هذاك مالع. هيا سلطة مع الطماطيس مع القزبر. بطاطا ما كاش، بطاطا ما كاش، بطاطا. هيا نعاود نقول لكم بلي سلطة والطماطيس بالقزبر. قصبر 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 قصبر. هدا. كي راك جلالي؟ كي راك خويا، ça va؟ الحمد لله. ايوا كي نشوفك نفرح، ماشي كيما شي وحدين. تعرف المحاجيات بن عوده؟ لا انا ما نفهمش المحاجات، بصح عندي خويا يفهم غير في المحاجات. ساهله ساهله، من الطيارة للحماره. هذا راك تجيبها هادي. غادي نخطكم كيلو يا الكيلو، انت بروحك كيلو، راك تهضر عليا؟ اسمع عدا، ما هضرتش معاك وما رانيش معاك، راني نهضر مع السيد. من الطيارة للحماره. صح ماكش عليا صح. مانيش عليك عدا، ونزيدك حاجة اخرى، اخبارك كاع كانوا يوصلوا لل village، كانيش راه مسلم عليك، توحشك، ربي يعاونكم. يا طوماطيس طيابه، طوماطيس طيابه. خلينا من الطوماطيس، خلينا من الطيارة الحمراء فهمناها، بصح ال caniche ما حكيتليش عليه. هي سلطة مشي طيابه، سلطة. عندها هاني ال caniche ماله؟ هي البطاطا ما كاش، البطاطا ما كاش. احكي لي على ال caniche. بودو بودو بودو. بقى. انا عم سي مقرا. عرض الحفرة. صح. شفت؟ كون درت على رايكم وروحت مع بوذا ولا المدينة ما نربح والو. ها الدولة عطاتني الدعم الفلاحي، شوف الفيرما كي ولات بقري الدجاج الخيرات. وابويا بصح المدينة تاني فيها les affaires. واش من les affaires؟ ام قران، ام قران. اوه حبس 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 حبس، مليحة، اجري اجري دخل البقري وبلع عليهم. ام قران، اهلا سي مقران، الله يعاونك. اهلا بلح، كيف داير؟ لاباس؟ غاية غاية. راك مع الخدمة ياه؟ هاو كيف باغي ديرها؟ الله يعطيك الصحة. صحيت. خاصك شوية حليب؟ لا صحة. شنو نقول لك اسي مقران، ديك البنت اللي عندك الله يحمر وجهها حلت عليا الباب، كبرت بيا، ومع اللي شفت البقري والغلم الله يكثرهم عليك. شنو نقول لك؟ روح عند البنت تعطيك شوية رايب باه تقعد دايما غايب ان شاء الله. شوف انا على كل حال جيت نبارك لك. جيت نبارك لك على الدعم اللي طاوه لك يعني، والناس راه غير تهضر باللي قالوا لي راه في رحمه، الله يكثرهم عليك اسي مقران. شنو نقول لك؟ كون غير روحت مع بوضه ولا المدينة ولا انت بلا حق. علاه راك خايف من عينك ولا كيفاه؟ هاو نقطع اليد اللي ناكل منها، ومين نقطعها؟ مين غادي ندي الحليب؟ قول لي مين ندي الحليب الله يرحم والديك. هيا الله يكثر عليك البقري الغلم الدجاج البراك، هيا الله يعاونك. الله يسهل. بويا البقرة كبيرة راهي جايفة. يا خرا الوجه. يا جيب الخضر والحقني بيها، جيب الخضر، جيب الخضر يا خضر. والله سيدي لا انسان منا مفطن منه. صباح الخير بويا. صباح الخير. حول حكتني كلمة شاب المدينة، هاكي جبتيني وجيتي تهنيتي صحيح؟ بويا راك تنسى، ياك انت جبتنا في اللوطو. نقول لك حاجة بنتي، الناس بكري شي قال لك؟ قال لك داري هي ستارة عاري، الانسان يدور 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 وتولي في علاجك. واه نيشان في هادي عندك الصح، وقال لك ثاني درت امه وخالتي وما نفعتني غير غرارتي. غرارتي وخالتي هما كتعرفي تشعري، على ما رحتيش مع راجلك تيزرواطين. بويا راك باغي تزروطني حتى لتيزرواطين؟ يا ودي فكرتيني بالخير. على بالك بلي راجلك جمال مسكين الغالي في التليفون قبيلة وقال لي عمي بوضو افرح يا عمي بوضو، غادي يعاود يردوه على سيمانه ان شاء الله، غادي يعاود يولي. هيا صبر بويا، باغي غير سيمانه صبرها. انا تاني فرحت، قلت لك اول شيء ترفدي كاباتك يا بنتي وتسقدي لدارك. يا راه في قلبي شوية، فين يجي القهوة؟ الضاويه كاع نسيناها. يا الضاويه ضاويه. Oui, Bobo. Écoute, j'ai un rendez-vous très important. أنا غادية عند ال dentiste. Il faut نعاود blanchisseur. Et après, عندي un dîner avec mes amis. كي نجي جاية في طريقي نجيب مسعودة. إيه تفكرت. ما تنسوش توكلوا لولو ال caniche مسكينه، هاي جيعانه. ال quatre-quatre انا غادي نديها. Bye bye. Bye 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 bye. بوضة وبوضة وبوضة. الضو والضو والضو.